لا تزعل زوجتك بالسرير. لا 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 لا، مو قاعد اسولف عن اللي في بالك، قاعد اسولف عن شخيرك. هذا VO2 فكر لك جيوب الأنفية وتوقف الشخير على طول، وما انت بحاجة البخاخات والمنتجات اللي مليانة مواد كيميائية من الصيدلية، مصنوعة من أفضل المواد وتضاين على خشمك بقوة ل 12 ساعة. شغلتها تفكر لك جيوب الأنفية، بتساعدك تخفف الشخير بنسبة 90%، وذا الشيء بيدخل أكسجين أكثر على عقلك، وهذه اللزقة حتخليك تصحى بدون تعب وتضلك نشيط طول اليوم. اي نعم، خالية من مواد كيميائية وما تضر البشرة أبدا. دحين من جد لو استخدمتوا VO2 وما خلتكم تتنفسوا أحسن، حنرد لكم كل فلوسكم. فلو تبغوا تخففوا الشخير وتتنفسوا أحسن، اضغطوا الرابط تحت لتحطوا طلبكم.